رايحة على حفلة الشامي واكيد اكيد متأخرة. ومش بس هيك، كمان رحت وعدت جارتي اني احط لها ميك اب. هي سألتني وانا قلت لها اكيد انا اللي بحط لك ميك اب. بدي لحق كرمال حرام مأخرة معي. انا كتير قليل ما اروح على concerts او حفلات لاني مش كتير بحب العجقة، بس بما انه الحفلة حد بيتي قلت بروح. ليكو هيدا الضوء مبين انه عندي هالات تحت عيوني، بس والله ليكو هيدي الاضاءة. رح البس جينز وكنزة كتير simple، بس رح البس كعب كتير عالي. اخر حفلة من 5 سنين رحت عليها وقف قدامي حدا طوله مترين وانا تقريبا متر و59، قام كل الحفلة ما شفت شي. فتعقدت من هديك السهرة وتعلمت بالحفلات البس كعب، الحفلات ال standing. اذا حابين تشوفوا ال outfit روحوا على الفيديو اللي بعد هيدا الفيديو، ان شاء الله لحق صور get ready with me. هيدي ال blush من brand وحدة TikToker اسمها فاتسونات. الصراحة ال blush تبعها كتير كتير حلو. Hi هلا. بس ده ال concealer و lipstick وبكون خالصة. شو رأيكم بالميك اب؟ وتعالوا شوفوا جارتي. Wow wow. Makeup artist ايوه.